حاتم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اليوم رانا في الوعدة تاع سيدي عمر، رانا عند بالأحول خونا بالأحول، ذي خيمة من الخيام الكبار. كل عام رانا نجول في الوعدة تاع سيدي عمر نزوروه، ورانا جينا من ولاية تيارت 4000 راهم عنده، والغاشي اللي جاي من مستغانم واللي جاي من سعيدة واللي جاي من تيسمسيلت. هذا خيمة تاع طعام، والوعدة تاع سيدي عمر هذه راهم يديروها لنا كل عام وتجي زينه، واليوم فاتت زينة وزهات كاع الغاشي وتفرجت كاع الغاشي، ونشكروا كل الناس اللي جات وزارتنا، حتى اصحاب الصحة المصورين، هذو المصورين تاع التواصل المجتمعي هما اللي هم رافديننا. نتمنى لكم ان شاء الله التسهيل والخير، والله يحفظكم، الله يحفظ الجزائر. امين. يا الرئيس تبون اللي راه رافد لنا رسالنا ورانا نمشوا معرقنين.